تمكن طاقم طائرة كانت متجهة إلى اسطنبول من المساعدة في عملية ولادة طارئة لامرأة من الكونغو على متن الطائرة. زوج المرأة الذي كان يرافقها في الرحلة وهو طبيب بذل جهدا في عملية الولادة وأعرب عن سعادته بولادة الطفل. في مطار اسطنبول انتظر العائلة طاقم طبي قام بإجراء الفحوصات اللازمة للطفل ووالدته، ووجه الشكر لطاقم الطائرة على المساعدة.